ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة الله فك رقبة ما شاء الله فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله أيوة كده يا مولانا بسم الله الرحمن الرحيم الله إذا جاء نصر الله والفتح لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا
شاء الله ما شاء الله جزاك الله جزاك الله